بعطيكم شرح سريع عن برامج الغسالة وكل برنامج لإيش يستخدم. تقريبا أنا عندي 8 برامج في غسالتي. الغسيل المكثف هو أكثر واحد يطول تقريبا 3 ساعات ونص، وأعلى درجة حرارة توصل إلى 60 درجة. طبعا أستخدمه لإيش؟ للقدور، للصواني. عشان كذا دايما إذا صورت ووريتكم إنه قدوري تنظف فأنا مستخدمة الغسيل المكثف. أما للاستخدام اليومي فأنا معتمدة على 60 دقيقة و90 دقيقة. طبعا الاستخدام اليومي اللي هي كاسات، صحون عادية بدون قدور، يعني زي كذا. طبعا هذا كتاب التعليمات ويشرح كل برنامج كم درجة الحرارة فيه وإيش يسوي بالضبط.